بكم في قناة معلم المنازل. شقق اقتصادية كما تشوفوا، هذه الشقق اقتصادية خاصين للمستفيدين أصحاب الهدم أو أصحاب الترياب فيهم جوج بيوت وصالون كوزينة وحمام. تشوفوا راه مازال خدامين فيهم. الكوزينة تاعهم فيها غير potager. الحمامة كما كتشوفوا. البيت الأول فيه balcon صغير. البيت الزوج. ما تنساوش اخوتي تابوناو معنا هاد القناة مازال جديدة، نجيبو فيها الشروط باش ندفعو المراجعة ان شاء الله، باش ما نطولوش فيها بزاف، نجيبو فيها السوايع والمشتركين باش ندفعو المراجعة ان شاء الله، نبقاو نربحو منها واخا غير 500 درهم في الشهر او 600 درهم. ونشاركو معكم بحال هاد المحتويات فين ما نخدمو في المشاريع الاقتصادية. انا ديما كنخدم في هاد المشاريع الاقتصادية تقريبا. نشاركو معكم ها شقق للبيع تاع 25 مليون، وهادو تاع المستفيدين تاع 10 المليون او 12 مليون. هادو قرابين من الدخلة تاع سباتة او شارع الشجر في مشروع الرشاد. نتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو وشكرا لكم.